سلام البنات، اليوم عندنا كيكة بال flan فيها ثلاثة طبقات. عندنا الطبقة الاولى كراميل اللي غنديرو فيه جوج كيسان سكر مع كاس الماء، نديروه في مقلة او كاسرونه حتى يولي caramélisé ونخويوه في ال moule. من بعد غنخدمو ال flan، غنديرو 4 البيضات، جوج كيسان ونص ديال الحليب ومع حك ديال نيسلي وباكيه la vanille. غنخدمو كلشي مزيان وغادي نديروه فوق داك الكراميل اللي درنا في ال moule. من بعد غادي نخدمو الطبقة الثالثة وهي الكيكه. نديرو جوج بيضات، جوج كيسان لارب ديال السكر، فانيلا، شوية ديال الملح، كاس وربع ديال الحليب، كاس د الزيت، جوج معالق كبار ديال الكاكاو، جوج خمارات وكاس ونص دقيق. غنخدمو هادشي مزيان وغادي نخويوه فوق ال flan اللي درنا ونغطيوه بال papier aluminium وغادي نديروه في bain-marie ونحشيوه في الفران. وبالصحه والراحة، جربوها راه غزاله في هاد الصهد.